قد يكون السعال مزعجا، لكن هناك بعض الخطوات البسيطة التي يمكنك اتخاذها لتخفيفه. تناول كميات كافية من السوائل يساعد في ترطيب الحلق وتخفيف السعال. يفضل شرب الماء والشاي والعصائر الطبيعية. استخدام مرطبات الهواء في الغرفة يمكن أن يساعد في تخفيف الجفاف في الحلق والسعال. يمكن خلط العسل مع عصير الليمون وشربه لتهدئة الحلق وتخفيف السعال. يمكن تحضير شاي الزنجبيل أو مضغ قطع صغيرة من الزنجبيل لتهدئة الحلق وتقليل التهيج. الحصول على قسط كاف من الراحة والنوم يمكن أن يعزز الشفاء ويخفف من الأعراض. تجنب التدخين وتجنب التعرض للغازات الكيميائية والروائح القوية التي يمكن أن تزيد من تهيج الحلق.